Grammaire, la phrase déclarative et la phrase interrogative. الجملة الإخبارية والجملة الاستفهامية. Ce que je sais. Lis les phrases. قرأ هاد الجمل. Coche la colonne qui convient. عدل علامة على الخانة المناسبة. أعطيك هنا جوج خانات. كيقولك واش الجملة هاد الجملة pose une question واش كتعطي سؤال واش فيها سؤال ولا donne une information ولا كتعطينا معلومة خبر. نقراو الجملة نحاولو نفهموها ونشوفو واش فيها سؤال ولا كتعطي خبر. Est-ce qu'elle jouera avec nous؟ واش غادي يلعب معنا؟ إذا في نظركم هادي واش فيها سؤال ولا خبر؟ واش غادي يلعب معنا؟ إذن pose une question. Salim lance la toupie avec adresse. سليم كيرمي داك التريمبو بإتقان. هذا واش سؤال ولا خبر؟ إذن هذا خبر بطبيعة الحال. Une information. La récréation est un espace de jeu. ساحة الاستراحة هي مكان للعب. هذه واش سؤال ولا خبر؟ إذن بطبيعة الحال هذا خبر كيعطينا معلومة. Où se déroule la partie de football؟ فين كتجرى مقابلة كرة القدم؟ Où se déroule la partie de football؟ إذن هذا سؤال كيسولنا فين كتلعب مقابلة كرة القدم. إذن غنديرو علامة على pose une question. إذن لاحظنا شفنا جوج أنواع ديال الجمل. الجمل اللي كتعطي يكون فيها سؤال والجمل اللي كتكون فيها خبر. Je réfléchis et je manipule. Salah n'aime pas jouer à la marelle. صلاح ما كيبغيش يلعب شريطة. الجملة الثانية Vas-tu participer à la balade en forêt؟ واش عتشارك واش نتا عتشارك في المسارية ولا الخرجة للغابة؟ لاحظ الفرق بين جوج جمل. هنا كيقولك صلاح ما كيعجبوش يلعب شريطة. هنا كيقولك واش عتشارك في الخرجة ديال الغابة؟ هنا كيقولك لي لي فراز قريناهم بجوج. Quelle information apporte la phrase A؟ شنو المعلومة اللي كتجيب لنا الجملة A؟ La phrase A nous informe كتخبرنا الجملة A تخبرنا que صلاح n'aime pas jouer à la marelle بأن صلاح لا يحب أن يلعب الحجلة. السؤال الثاني Que fait celui qui parle dans la phrase B؟ شنو كيدير هذا اللي كيهضر في الجملة الثانية؟ شنو قال؟ شنو كيدير؟ Il pose une question. كيوضع سؤال. Cette phrase سؤال. الآخر هو par quoi se termine cette phrase؟ باش كتكمل هاد الجملة مختلفة على الجملة الأولى. باش كتكمل cette phrase se termine par un point d'interrogation. هاد الجملة كتكمل بنقطة ديال الاستفهام. نقطة الاستفهام. Comment est la lettre qui commence chaque phrase؟ Comment est la lettre qui commence chaque phrase؟ شنو كتلاحظ على الحرف اللي كتبدا به كل جملة؟ كنلاحظوا بأنه كبير على الآخرين يعني ماجيسكول. هاد الحروف اللي كتبدا بهم الجمل هما ماجيسكول كبار. Par quoi se termine chaque de ces phrases؟ Par quoi se termine chacune de ces phrases؟
باش كتكمل كل وحده من هاد الجمل اش كيتسماو هادو، لا النقطه ولا علامه الاستفهام، وبعض المرات كتكون علامه تعجب، بعض المرات فهمت. باش كتكمل هاد الجمل هادو chacune de ces phrases se termine par un signe de ponctuation. عقلوا عليها un signe de ponctuation يعني علامة من علامات الترقيم. هما لي سين دو بونكتياسيون هما كما كتعرفوا الفاصلة منقوطة، النقطة، النقطتين، كان علامة استفهام، علامة تعجب إلى آخره. سكو جي ابري شنو تعلمت من هادشي اللي داز. كومبليت لا ريغل افيك، غنكملو القاعدة هادي اللي عندنا بهاد الكلمات هادو. انتروغاتيف، ديكلاراتيف. انتروغاتيف هي استفهامية، on interroge quelqu'un يعني نسأل شخصا ما. ديكلاراتيف، ديكلار يعني كتعطي واحد الخبر، واحد المعلومة. بوان دانتيروغاسيون هو نقطة الاستفهام. بوان نقطة، ماجيسكول هو حرف كبير. نشوفوا القاعدة ونشوفوا شنو يناسب بلايص الخاويين، شنو يناسبهم من هاد الكلمات اللي مقترحين علينا. une phrase qui apporte une information، الجملة اللي كتجيب لنا معلومة أو خبر، ou raconte un événement ولا تحكي حدث ما، est une phrase هي جملة déclarative إخبارية. elle commence هي تبدأ par une majuscule، هي تبدأ بحرف كبير majuscule، et se termine وتنتهي par un point بنقطة. une phrase qui pose une question، الجملة اللي كتوضع سؤال، اللي فيها سؤال، est une phrase interrogative هي جملة استفهامية. elle commence هي تبدأ par une majuscule بحرف كبير. وصراحة هذه معلومة غير زايدة لأن جميع الجمل commence par une majuscule، جميع الجمل كيما كبغى يكون النوع ديالها تبدأ بحرف كبير. et se termine par un point d'interrogation وتنتهي بنقطة استفهام. إذا الجملة اللي ضروري ما تمكنش دير سؤال، جملة فيها سؤال وما تحطش بوان دانتيروغاسيون يعتبروك الأستاذ خطأ. وبالنسبة للجملة خصك تبداها ديما كيما بغات تكون جملة إخبارية ولا جملة استفهامية تبداها بماجيسكول. Je vérifie mes acquis. Écris le signe de ponctuation، كتب علامة الترقيم qui convient المناسبة. كتب النقطة هي بالخضر وعلامة استفهام ou point d'interrogation، point ou point d'interrogation. Est-ce que tu aimes faire des randonnées à vélo ou à pied؟ واش كيعجبك دير مساريات، خرجات كبار بالبسكليت ولا على رجلك؟ هنا كتسولو شنو اللي كتختار، شنو كيعجبك اكثر. اذا هذا سؤال، اذا خصك تسالي بعلامة استفهام point d'interrogation. Le Scrabble est un jeu passionnant. هذه جملة إخبارية كيقولك واحد اللعبة بأنها لعبة ممتعة وشيقة. سكرابل كلكم كتعرفوه كتسالي بان بوان. Que préfères-tu؟ ماذا تفضل؟ les jeux d'équipe ou les jeux individuels؟ واش كتفضل اللعبات الجماعية، الألعاب الجماعية أو الألعاب الفردية؟ الألعاب الجماعية بحال كرة القدم، بحال الهوند، بحال الباسكيت. الألعاب الفردية بحال التنس، بحال المصارعة، بحال الألعاب اللي كتلعب واحد بوحدو. إذا هنا سؤال عندنا بوان دانتيروغاسيون وانتهى.